الرقمي الانترنت. ان كان بعد كده ان احنا ممكن نفعل هذا اللقاء من خلال الانترنت، ان احنا نعمله على ارض الواقع. وكانت فكرة اللي انا بشكر فعلا اتحاد كتاب مصر اللي هو اتاح لي الفرصة ان يكون لي ندوة شهرية منتدى عطف الجندي الادبي السبت الاول من كل شهر. بنقيم ندوة في اتحاد الكتاب، بيحضروا عدد كبير جدا من اعضاء المنتدى ومن غير اعضاء المنتدى من الدول العربية ايضا. هناك كثير المتواجدون بالصدفة في القاهرة بيحضروا هذا اللقاء، وبتبقى ندوة كبيرة جدا. الفكرة الأستاذة عزة الدرقاني أيضا هي مشرفة العامية في هذا المنتدى، وبالعديد والعديد من المبدعين الكبار الذين لهم اسمهم ولهم تاريخهم في الثقافة العربية والثقافة المصرية على وجه التحديد يعني. لكن اتفضل. معنا اتصال تليفوني من السعودية، أستاذ جابر. ألو. الو. أيوه. السلام عليكم. عليكم السلام. ازي الحال؟ الحمد لله، اتفضل. يا عمين كنتم كلكم بخير؟ الحمد لله. انا معك جابر من السعوديه من كالحين ابني. اهلا وسهلا. جريدة عبد الرحمن عبودة بطمن عليه وبحب شعر كثير جدا يعني. ان شاء الله، هو يا ربنا يشفيه ان شاء الله. وربنا يشفيه ان شاء الله ويخليه يعني. يا رب ان شاء الله. هو بلدياتنا من الدنيا على فكره من كالحين ابنودة انا جنبي يعني. ان شاء الله ان شاء الله. وعلى السلامه دي ان شاء الله كده. شكرا لحضرتك وشكرا لاهتمامك. شكرا. سلام. شكرا لحضرتك. أستاذ عاطف، عايز اتكلم عن فكره المنتدى. في البدايه كانت فكره مين؟ لا، هي كانت فكرتي بالطبع. يعني فكرتي ان انا اعمل خاصه ان هذا المنتدى يحمل اسم عطف الجندي. بالظبط. يعني ليه حضرتك برضو، حتى لو فاكر حضرتك، ليه حضرتك اخترت المنتدى على النت؟ هل بقى سرعه التكنولوجيا اللي احنا فيها دلوقتي، وان الشهره اكتر، ان مجال القرايه مفتوح اكتر من كل الدول، من كل الفئات العمريه، شباب كبار؟ الانترنت هو لغه العصر اعتقد. بالظبط. ان هو انت يعني المبدع بينشر عمله في ثانيه بالظبط، وانا بطلع عليه وغيري بيطلع عليه. اللي هنا السرعه، هنا النشر، هنا ان هذا المنتدى من حسن الحظ يعني ان هو بيدي تاريخ كمان للنشر فيه. يعني التاريخ والساعه واليوم بتحتفظ بيه اكنه سي في لهذا العمل، بحيث ان هو ضد السرقه. حتى ان احنا بنرجع للسرقات الادبيه على الانترنت بنرجع اليها فيه. فالمنتدى اعتقد انه خطوه ايجابيه جدا. والفضاء الرقمي الان هو يحتل كل انا دلوقتي انشر في فضاء رقمي في الانترنت، وجريده صحيح لها طريقه ايضا طبعا. ولكن يظل الفضاء الرقمي هو الاسرع والاشهر، وخاصه ان حضرتك بترجع عليه في اي وقت. يعني لو كتبت في البحث، مؤشر البحث في جوجل مثلا فلان الفلاني عاطف الجندي او عزة الزرقاني او سين من الناس، بيطلع لك كل المكتوب عنه في ثانية واحدة، كل أشياء الأعمال. طبعا. فبتبقى في أو مرجع إليها إنك بترجعي لها في أي لحظة فيها يعني. طب إحنا عايزين ناخد رأي الشاب اللي معانا النهاردة، صاحب الموهبة الوليدة لسه، سيف الدين توني. أهلا بيك يا سيف معانا مرة ثانية. سيف، إيه رأيك بقى في إن بما إنك طبعا لسه بتكتب خواطر وفي البداية، فكرة المنتديات وفكرة المواقع اللي على النت اللي بتسهل شوية القراية بالنسبة للشباب، بتسهلك انت كمان عرض منشوراتك وعرض قصايدك او كتاباتك بشكل افضل وبشكل اسرع؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اولا انا عايز اقول ان النهارده انا موجود مع استاذ عاطف واستاذ عزه، فده يحطني في موقف صعب شويه، بس لازم اتحمل ان الشباب اللي عايز يطلع لازم يتعامل مع الاكبر منه. الحقيقه النهارده اللي بيكتب خواطر ولا كده لازم يتعامل مع الاكبر منه عشان يعرف خبراته اللي فاتت. فبيتعامل مع خبرات. طب لو انا مش قادر اوصل لهم فهعمل ايه؟ لازم ادخل على النت مثلا زي المنتديات دي، الحاجات دي اعرف الافكار، لان الاشعار والاغاني والحاجات دي ما بتكتبش اي حاجه كده، دي بتكون على قواعد وعلى اسس، ولازم يكون في حاجه اسمها الشاطر الاول والشاطر الثاني والحاجات دي وكلها بتختلف عن بعضيها. فلازم عشان ادخل اقرا برضه لو انا قريت ده مش كافي، لازم نروح برضه الندوات، لازم نتعامل مع الناس. طبعا مهمه جدا تبقى ملم بالاحداث الثقافيه اللي حواليك من مجالك، خلال مجالك من ناحيه الشعر. انا قلت لسيف يشترك معانا بقى وينمي بقى فكرة. اسمع كلام بقى يا سيف. لا حسن. والحقيقه النقطه الثانيه اللي انا عايز اتكلم فيها برضه اللي هي حكايه القرايه دي مهمه جدا. والحقيقه السيده الاولى السيده سوزان مبارك برضه متبنيه الموضوع ده اللي هو القراءه للجميع. فالثقافة والقراية بتديني مرادفات كتير في الكلام، فلما باجي اكتب ما بحسش ان انا قدامي مشكلة في الكتابة، لان انا عندي يعني موهبتي مفقودة بمعاني كتيرة، فلما باجي اكتب ما بحسش بمشكلة طالما انا عرفت الاساسيات، طالما عندي كلمات كتير. طيب هسمعنا ايه سيبها دلوقتي؟ انا في حاجة الحقيقة كنت كاتبها اسمها ما تيجي ندردش. دي فكرتها نصها الاولاني اللي هو الناس بتتريق ازاي على المصري، يقولوا المصري بيتهان ازاي. النقطة الثانية اللي انا بقول له المصري هو ايه اصلا فبتقول اسمها ما تيجي ندردش. اوكي. تيجي احكي لك وكمان تحكي لي، يلا بينا. انت مصري بجد ولا ايه؟